بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. لا إله إلا الله. اذكر الله وحدوا لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أبدعت يا مولانا ما شاء الله. اللهم زيدك يا ولد. الله الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. حلاوة. نعم زدنا. قل يا الله الله أكبر. تكبير تكبير ما شاء الله يا ولد. اللهم زيدك زادكم الله علما وعملا وفنا. صاحبتكم السلامة والعافية. اللهم زيدك. نعم زدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. ما شاء الله ما شاء الله. والله العظيم تحركت قلوب المستمعين. الله الله. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاكم الله خيرا. تقبل الله منا ومنكم جميعا.